كتب الشاعر الكبير مظفر النواب يخاطب الحزن وكأنه رجل يمشي بيننا وقال له: يا حزن يا حزن، يا ريت أعرفك، كنت أسوي لك حديقة ياسمين وممشى من كاشي الفرح قدام بيتك. يا حزن وك يا حزن، يا ريت أعرفك، كان قلتلك لا تمشي وتجيني كل هاي المسافة، أني وحدي كان جيتك. يا حزن وحياة حزنك ما عرفتك، كأنك مغير مشيتك، حاط ريحة رخيصة كلش، يا رخيص شكد بجيتك. أمس مر الفرح بيا، سولفت له كثير عنك، راد يعرفك، قلت له بس عيونه ما تشبه عيونك، ضحك مني ونزع النظارة، ها تو عرفتني.